بينما كان الأطفال يلعبون في الحي نادتهم أمهاتهم: سليم، يلا لنشتري ملابس العيد. أحمد، بسرعة لشراء ملابس العيد. ما عدا ريومادون لم يناديه أحد. رمى بالكرة من يديه وعاد إلى بيته. بعد العيد وعند عودتهم للدراسة قالت المعلمة: يلا أروني ماذا ترتدون. ملابسي من زارا. جيد. ملابسي من آشيام. جميل. ملابسي من برادا. يا إلهي، برادا. ثم التفتت إلى ريومادون وقالت: ريومادون، ما هذا؟ أكيد ملابسك من سوق الجمعة. أو ربما من محل الملابس المستعملة، أو ربما لم يشتري. هنا انهار ريومادون وخرج باكيا من القسم. وهو يجري اصطدم بالمديرة فقالت له: ما الذي يجري؟ ولماذا تبكي؟ لقد استهزئوا بي لأنني لم أشتري ملابس العيد. هنا تأثرت المديرة وسألته: أفهم أنكم فقراء ولا تملكون المال الكافي لشراء ملابس العيد؟ نعم. حسنا، امسح دموعك وعد إلى القسم وغدا سأفاجئك. ذهبت المديرة لمكتبها، أخذت عنوان بيته من دفتر ملفات التلاميذ واتجهت إلى المول واشترت له مجموعة ملابس. وحين وصلت بسيارتها أمام بيته كانت الصدمة. تفاجأت ببيت كأنه قصر. دخلت من الباب الرئيسي وجدته مسترخي حظو المسبح. ريومادون، ماذا؟ في الحقيقة بني، يلا لنشتري ملابس العيد. لا أريد ملابس، أريد البلاي ستيشن الجديد. دايما مدلل، تطلب أكثر من جميع الأطفال. حسنا، تفضل $1000 واشتري بالبقية الألعاب. هذه هي القصة. إذا قلت هذه هي القصة.